بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من والله عليم حكيم. والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم وزينه في قلوبكم
وزينه في قلوبكم وكون إليكم الكفر والفسوق والعصيان وكرر إليكم الكفر والفسوق والعصيان والله عليم حكيم. فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. حياة سيدنا النبي تاني تاني من الأول. إحداهما على الأخرى
فقاتلوا فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله بالعدل وأقسطوا بالعدل وأقسطوا بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. الله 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 إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إنما المؤمنون إخوة إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. اسمعني بس هنا تاني معلش معلش عشان خاطرنا اسمع الكلام بس حاضر حاضر لسه يا دكتور يا دكتور انت عارف احنا ايه يا سيدنا النبي لسه الله يرحمه لسه والله كل واحد له طلب ما هي ما تخش كده ما تخش حد انما المؤمنون اخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله.
الله واتقوا الله. الله على النبي. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. الله واتقوا الله لعلكم ترحمون. واتقوا الله لعلكم ترحمون. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. بتاع تنزانيا يا دكتور. ده بتاع تنزانيا ولا ايه؟ بس كل حاجه كل مكان ده مكان. الله والتين والزيتون وطور سينين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. الله بقول لك ايه حلوة دكتور معلم دكتور اصلي مش لاقيه. خلق الانسان من علق. اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. الفاتحة.